عليكم، انا حميد زائد ثلاثة. اليوم جيت نديركم الفيديو الزاوج وغادي نحكي لكم شوية على صوالح يضحكوا. هاد الفيديو الثالث، وغادي ما تنسوش كي تتفرجوا هاد الفيديو اضغطوا على زر like. هاد الفيديو قال لك واحد كان يمشي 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 يمشي، تلاقى 50 mille. قال لك جاي يرفدها، قال لك هذيك 50 mille قاعدة غير تجري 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 تجري. كي يجري طاحت في حفره، طاح معاها. كي جاي ينوض ما نجمش، كي نوض تلقى روحها في قعره مبلع.